الشمس هو نجم مهم في النظام الشمسي ديالنا، كيوفر لنا الضوء، الحرارة والطاقة باش الحياة تكون في السطح ديال الأرض. ولكن الشمس ما غاديش يدوم إلى الأبد. بحال أي جسم في الكون، الشمس حتى هو غادي تنفى. أهلا ومرحبا بكم في عدد جديد ديال مستروك، أول قناة على علم الفلك بالدارجة المغربية. الموضوع ديالنا اليوم هو نهاية الشمس وكيفاش هادشي غادي يأثر على كوكب الأرض وباقي الكواكب اللي في النظام الشمسي ديالنا. الشمس بحال اللي كتعرفوا جميع هو النجم اللي في القلب ديال النظام الشمسي ديالنا. العلماء ديال علم الفلك كيقولوا ان حاليا الشمس في المنتصف ديال العمر ديالو وباقي ليه غير 5 الملايير ديال السنين قبل ما يتنفى. وكيوصفوا ان النهاية ديال الشمس غادي تدوز في مراحل مختلفة. اول حاجة غادي يوقع للشمس هو انه غادي يفقد الطاقة ديالو ويبدا يتوسع ويكبر حتى يولي نجم عملاق احمر اللي بالانجليزية كيتسماو red giants. من بعد الشمس غادي يزيد كبار لدرجة أنه غادي يبلع الكواكب اللي حداه اليوم اللي هما الكواكب العطارد Mercury والزهرة فينوس. في هذه الحالة الأرض ديالنا غادي تولي سخونة بزاف وحتى شي كائن حي ما غادي يقدر يستحمل هاد الحرارة. من بعد هادشي الغلاف الخارجي ديال الشمس غادي ينفجر في الفضاء، والشمس من بعيد غادي تبان بحال شي صديم كويكبي أو لا بالإنجليزية planetary nebula. في هاد المرحلة الأرض بحال اللي كنعرفوها اليوم ما غاديش تبقى كاينة، حيث الانفجار ديال الغلاف الخارجي ديال الشمس غادي يهدم الأرض ديالنا بحال الماء منين كيسخن بزاف وكيتبخر في الهواء. من بعد هاد المرحلة العلماء ديال الفلك كيقولوا أن الشمس غادي يسخن ويصغر بزاف حتى يولي نجم قزم أبيض أو بالإنجليزية white dwarf. الشمس غادي يبقى يبعث الحرارة حتى ما يبقاش عنده الطاقة الكافية ويتطفى بوحدو ويولي نجم قزم أسود أو لا black dwarf. إذن بحال أي جسم في الكون حتى الشمس عنده نهاية اللي غادي تكون من هنا 5 الملايير السنين. إيوا اليوم حنا كإنسانية نقدروا نبقاو نستمتعوا بالظروف المثالية اللي عندنا اليوم في السطح ديال الأرض ديالنا، ولكن خاصنا نفكروا جميع كيفاش نبتكروا باش نلقاو الحلول اللي يقدروا يساعدونا باش نلقاو الكواكب اللي صالحين للحياة خارج النظام الشمسي ديالنا قبل ما يتنفى الشمس. كل واحد منا كيساهم شوية بشوية للتطور ديال البشرية باش نوصلوا لهذا الهدف المشترك لنا كاملين. ها انتم عارفين شنو كيقولوا العلماء على كيفاش الشمس غادي تنفى. ايوا نشوفكم مرة اخرى في القناة مستروك، اول قناة على علم الفلك بالدارجة المغربية. ما تنساوش تلايكيو وتكومونطيو هذا الفيديو وتبارطاجيو على الافراد العائلة واصحاب اللي يهتموا بهذه المواضيع. bye bye.